Salam alaikum, bonjour chers élèves. Aujourd'hui, on va essayer de voir les grandes lignes de l'œuvre de Victor Hugo intitulée Le dernier jour d'un condamné. Attention, il y a quelques élèves qui prononcent condamné. Non, c'est condamné. Le dernier jour d'un condamné. Le condamné هو شي واحد اللي محكوم عليه بالإعدام. Très bien. Le dernier jour d'un condamné كتنتمي لواحد لو جونغ ليتيرير كيتسمى رومان à thèse. هاد لو جونغ ظهر في لو 19e siècle. وفي هاد لو جونغ il s'agit de défendre une idée, une cause. Ça veut dire كيخصنا في هاد لو جونغ ندافعوا على واحد الفكرة أو لا على إشكالية اون تيز. هاد لا تيز ممكن تكون سوسيال اجتماعية سياسية بوليتيك ريليجيوز دينية أو ايكونوميك اقتصادية. Alors l'auteur في هاد لو جونغ هذا il consacre son écriture comme une arme. تيكون كيستعمل الكتابة ديالو كسلاح ضد pour défendre ou critiquer un phénomène inspiré de la réalité. كيدافع وكيحارب واحد الظاهرة كاينة في الواقع وتيخصو يخرج بنتيجة إيجابية. من طبيعة الحال تيكون ردود الفعل باينة على الصعيد على الأقل الصعيد المحلي لما لا العالمي. وهنايا الكاتب تيكون هو لو بورت بارول دو بوبل، يعني كيتكلم نيابة عن الشعب. شنو كيدير هاد الكاتب في لو رومان ا تيز؟ il doit exposer le problème, ça veut dire le présenter. كيجبد لو بروبليم il doit argumenter غنشوفوها من بعد. هي ملي كنجيبو دي زارغومون فور بواحد تسلسل لوجيك معقول وكنجيبو دي زيكزامبل كونكري. Donc, il des arguments, il doit argumenter. Et après, il doit sensibiliser. تحسيس. Alors, sensibiliser, هنا كنستعملو بزاف la persuasion. La persuasion جاية من le verbe persuader. Ça veut dire كنمشيو كنسيبليو شي شوية les sentiments ديال les gens. Et après, on propose des solutions bien sûr. شي واحد اللي غادي يكون يبغي يحارب واحد المشكل راه خصو يجيب des solutions البديل pour le changement et il doit bien sûr changer. Victor Hugo a en quelque sorte changé l'idée ou bien a été un facteur très important في l'Europe بالكتاب ديالو le dernier jour d'un condamné. لأن juste après l'apparition ديال le livre ديالو كان un scandale وما بقاتش لا بين دو مور في اوروبا. هذه فكره خصنا ناخذوها. اذا الكتاب ديال فيكتور هوغو لو ديرنيي جور دان كونداني سي اون اوفر كي تري امبورطونت. خصنا نشوفوها من جميع الجوانب. تري بيان. بغينا نعرفوا الظروف فاش كتب فيكتور هوغو هذا الكتاب هذا. فيكتور هوغو كان عنده بيرو ديالو د المحاماه في قريب من لا بلاس دي غريف في باريس. كان هو فوق ما دايز البيرو ديالو شاك جودي كيكون واحد لو سبيكتاكل ديال شي واحد غيكون محكوم عليه بالاعدام. والحكم بالاعدام لا كونداناسيون ا مور كانت كدار دون افيك ان سبيكتاكل. كانوا كيتجمعوا الناس وكيبقاو كيتسناو حتى كيجي لو كونداني من السجن ديالو والناس بحال كيتفرجوا في شي حاجه بحال ان سبيكتاكل. دونك هو هذا المنظر هذا اون بلوس كيكون واحد لونكومبغمون في الطريق كيكون الزحام بحال كاين شي عيد اولا شي حفل. هذا المنظر كان بزاف ça lui faisait de la peine. il a été beaucoup touché par ce phénomène وبقى تيفكر تيقول واحد المره كاع حضر الان سبيكتاكل سي كو حضر لا كونداناسيون ا مور ديال واحد البريزونيي وشاف كيفاش الناس فرحانين وكيصفقوا وكيعيشوا بحال كيعيشوا حفل فيستيف. دونك وشنو تيفكر؟ قال شوف دابا هاد الناس كيفاش هما فرحانين الوغ كو هذاك لو كونداني اي اون تران دو سوفرير. دونك هنايا فين هو تاثر بزاف. il a pensé à écrire son œuvre le dernier jour d'un condamné qu'il a écrit en 3 semaines. Voilà, هذه هي الخلاصة ديال l'œuvre ديال فيكتور هوغو le dernier jour d'un condamné. Et après غادي نعطيو
اشياء اخرى مهمه بزاف بحال لا بيوغرافي دو ليكريفان، بحال لو نومبر دي شابيتر افيك دي تيتر. ان شاء الله اتوندي موا دون اون بروشين فيديو. كنتمنى هاد الطريقه ديال الترجمه من الفرنسيه للعربيه تفيد بزاف ديال التلاميذ، وشكرا لكم. استاذه امينه، بون كوراج.